الفكرة تاع اليوم بدون دجاج. بزاف ناس راهي لك تحوس على وصفات اقتصادية وزيد تاع فكرة تاع عشاء ولا فطور. جبت لكم تكتوكه بالخضر والبيضنجل. هاد الوصفة موسميه وبدون قطرة تاع ماء. هاد الوصفة ليكم كالعادة، خبوها في عينيكم. الحاجة الاولى، قليت هنايا ال courgettes كما شفتوا، قليت الباذنجان، عندي ثلاث حبيبات هكذاك، وقليت فانيك البطاطا. من بعد هنا من جهة رحت جبت الكسرونه تاعي. بعد ما كملت قليت كلش، ضفت الزيت وملعقه طماطم مصبره، ثلاث سنينات تاع الثوم يكونوا كبار، هما اللي حيعطوا لكم البنه. نقليو المكونات ونضيفوا ثلاث حبيبات تاع طوماطيش مرحيين، les épices، ملح، فلفل كحل، راس الحانوت وفلفل عكري، وتبقى اختيار. la sauce تاعي راهي ليك تكتك على نار قليله. و la base تاع الوصفة اللي هو ال thon، استعملت thon تاع Cap de Fer اللي عندهم تشكيله في الانواع تاع les thons. خيرت باش ندير هذا sauce tomate. الحاجة المليحه، شوفوا، ما فيش كامل الزيت ومعمر لداخل بال thon. وكيما على بالكم ال thon تاع Cap de Fer qualité. انا درت هنايا زوج علب parce que grave. وكيما على بالكم باللي ال thon راح يعطي لكم بنه بزاف شابه في la sauce tomate تاعكم مع الباذنجان. هنايا حطيت كيما شفتوا البطاطا اللي كنت قطعتها قطع وقليتها، ضفت هنايا الباذنجان تاعي اللي كنت قليته، وزدت bien sûr ال courgettes هنايا. وهنايا شوفوا هذيك la sauce تاعي شحال جات بنينه وما زدت لها حتى قطرة تاع الماء، يعني الله يبارك جات بزاف هايلة وما جاتش ناشفة. انا حطيت زوج حبيبات تاع البيض من الفوق، زدت شوية تاع ال fromage râpé وشوية تاع الحشيش، وصفتنا راهي لك واجدة. وإلا حبيتوا نزيد نبارطاجي معكم افكار وصفات كيما هذوما، ما عليكم غير تخلوا لي في التعليقات، جربوهم وبعثوا لي تطبيقاتكم. السلام.